Bon، السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. طلعت في الطوموبيل باش نهضر زوج كلمات. كاين بعض من النساء حيوانات، OK، من الاخر حيوانات. وتاع دوكا مصطفى كي نبدا répondre في les commentaires وكاع يقول لك مصطفى تقدر t'éviter هذا ال commentaire، تقدر تهضر بطريقة واحدة اخرى. ما نزيدش نهضر بطريقة واحدة اخرى. انت حيوانه تبقاي حيوانه، ونهضرها لك في وجهك، وما كاش لي واحد اللي يجي défendre عليها هكذا. من الاخر، باش نوصل انايا راجل بقيمتي بقدري، تجي خامجه في commentaire تحتها تقول لك كذابين ما ديروش عليها، واسمك هبلتي من مخك، راكي من راسك؟ صح، oui، نهضروا هضره. صرالنا un problème. علاه انايا ما نقعدش في الحوانت؟ انايا problème تاعي ما نقعدش في الحوانت. عندي قضية نقضي للنساء، عندي الف حاجة في راسي، ما نقعدش في الحوانت، surtout في المحل تاع بينا ما نقعدش فيه بزاف. صرا problème كي صرات التخفيضات هذيك وكاع، اسامة طاح لي مريض في ال période هذيك، طاح لي خدام تاع الشبلي، طاح لي مريض. تسمى انا واش وليت نقضي en même temps شاد الحوانت تاع الشبلي بين زوج، كي تاع نساء كي تاع دراري. عيطت لحد تاع بينا، قلت له خويا ما يعرفش، الله غالب ما يعرفش. عيطت له قلت له راح نديروا تخفيضات تهبط 30%، 20% في الموديل، على حساب les modèles. كاين les modèles تسمى في حاجة فوق المليون ما تولي ما كاش حاجة في المليون في الحانوت. اللي كانت ب 13 تهبط 990، المهم ما كاش. اللي كانت ب 700 تهبط حتى، المهم 30%، 20% حتى 15% تتنحى في الحاجة. خويا ما عرفش، ما على باليش، ما عرفش، ما يعرفش، خاطيه ال domaine، ما عرفش ينقص. اصرا problème لهنايا، ولاو مشتريه يجوا للشبلي. الحق تاع ربي، الحانوت تاع الشبلي دوكا اي وحده فيكم تروح الحانوت تاع الشبلي كيف تصيبوه فارغ. انا علاه؟ انا كنت واقف فيه، كملته، هبطته، صح liquidé تو كملته. خويا ما عرفش، كيما ما عرفش حسن الظن على الاقل. يا الحيوانه حسن الظن، ما تعرفيش انسان على الاقل حسني ظنه. شوفي حسن الظن، ربي وقايلها في القران الكريم، حسن الظن يا بنتي. انا malgré عيان وفيا بالك صوالح عيانين والدنيا وكاع، mais دائما حسن الظن هذيك تكون، مش تروحي direct كذاب وتبقاي في les commentaires وكاع. ما كاش، ومن اليوم وطلع ما كاش اللي يزيد يقول لي مصطفى على répondre تاع les magasins حيوانات. وانا الحيوانات ما نستحقهمش في la page تاعي. انا وليد فاميليا ونستحق معايا بنات الفاميليا، هذا واش كاين. انا كانوا ما نكذبش عليكم، عييت ما ن bloquer. كانوا كاينين، اقسم بالله، نشوف ن bloquer 50 واحد، ن bloquer 50 واحد، يخرج يولي 20. اقسم بالله ما فهم، دائما مع les blocs les blocs les blocs. انا ما نزيدش ن bloquer، زيد وحده كلمة عيانه نولي direct نخسر في الكلام direct هكذا. تلحقيني نروح لك لل privé نقول لك الكلام ونجبد لك les amis تاوعك ونعرفك شكون ونجي لك للدار وندقدق لك، OK. ما تجيش خامجه انا طيح لي في commentaire من الاخر. دوكا c'est bon، دوكا راني حاكم في الحانوت تاع بينا، نهبط دوكا les prix كاع. دوكا انا راني واقف فيه، اللي تحب تجي مرحبا وسهلا بها. للناس بنات الفاميليا اللي نستحقهم هكذا واش كاين، اللي الاخرين ما نستحقهاش، ما نستحق عندي ni في la page ni في الحانوت، ما نستحق دراهمك هكذا. ولاد فاميليا les clients تاوعي تاع بكري اللي نستحقهم، pas plus. Ça va، السلام، لاباس؟ كاينه الربه هذيك. الربه. شوف شوفي لي 9 سنين في الربه هذيك، لي شي ال rose ال noir، ها هاليك موراها حبه. عطيني la caisse، عطيني la، ها ايه 7.5، 700 عطيها. حاجة تاع 700 اللي قلت عليها دوكا شحال كندير؟ كندير 1,050,000، نحد منها 350. دوكا كيف حبيت زعما، كيف حبيتو زعما؟ حاجة شاريها ب 900 نبيعها ب 400 الف هكذا. 6 ما بقاتش فيها يا معلم. هذه ما عيطولهاش، ما كاينش. ما رفدوش عليا، والله ما رفدوا عليا يا اختي. شحال لاش تحوسي؟ 4 كاين هذا ال prix دوك هبطنا عليه. شحال راهو؟ 590. كاع les prix كلش هو marqué. ها ورا 860 هذا. كاين بزاف ما يسقسونا على ال nouveau-né. كاين هذا في ال nouveau-né هذا يلبس من 6 من 3 mois حتى العام، بالصباطو بالشابو تاعو بالصوالحو. هاو 6.5. زيد كاينه ال Queen هذه، la robe هذه تباعت، ما عندناش les tailles وما بقالناش، والناس اللي شرات علينا من قبل يبقاو في الهضرة العيانه ثاني. اختي حنا ثاني الله غالب. OK انت خسرتي 200 فحنا خسرنا 400 مليون، معليش خلونا من الهضرة الزايدة. كاين هذا بعناه 1150 راهو 890 الف. عندنا هذه تباعت ب 1180 9.5. كاينين les modèles، كاينه هذه راهي ب 450، كاينه هذه تباعت 1,050,000 راهي 700,000. les couleurs تاعها راهي كاع كاينه. تسمى حاجة تاع مليون ما كاش في الحانوت حاجة تاع مليون. كاينين les modèles اللي تباعوا ب 13 و40، المهم هبطت تحت المليون، ما كاش حاجة في تاع المليون دوكا في الحانوت. كاينه هذيا 290,000، كاينه هذه 450,000، كاين هذا تباع ب 11.80 راهو 9.5. ورا حطي في بلاصة اللي كتبدا. كاين هذا كيف كيف تباع 990، شحال راه؟ 750، 750، 800، 800. ال Queen هذايا 890 بال sac وبالليفه بالصفر. كاين هذا 650، كاين هذا 750. كاين les ensembles، كاين les ensembles هذا تباع ب 12.50 راهو 790,000. كاين هذا double face راه ب 790، double face ب 790,000 تباع ب 11.50 كيف كيف. كاين هذا 690,000، la veste وحدها دير 600,000، 690,000. Ensemble complet 690. زيد لك كاين les robes هادو 150,000، 150. L'ensemble تاع الجيل في الصغير 490. كاين هذا 450. Les ensembles تاع الاولاد 450,000. هذه ما درتيلهاش 450. Survêt 170,000، 450 l'ensemble. زيد 650. كاين هذا 450، هذا 450. كاين double face هذا اللي تباع 800 ومعاها في لاكوس وفي الاخر وكاع راهو 6.5. زيد هذا راه 4.5. زيد دوكا direct ما كاش لي يهضر لكم les prix من الاخر، ما كاش لي يهضر ب les prix. دوكا هضرتها direct ما يهضروش les prix، ما يهضروش. دوكا عطيت لك prix اختي في دارك عجبك الحال مرحبا وسهلا، ما عجبكش روحي لحانوت واحد اخر من الاخر. 700,000، 500,000 l'ensemble هذا. زيد هذا Lacoste double face هذايا 650. كيف كيف هذايا في ال double face 650، 600. ال bébé درنا له كاع 450 الف، ال bébé كامل 450، bébé كامل 450. زيد الربطه الكبيرة عندنا هذه راهي 6.5، هذه راهي 600، 650. هذه ورده، ورده هذه من هيك راكي دايرة لنا 650 وهنا 790. هذه درنا لها 650 من هيك. هذه 650. هذه شحال راهي؟ 700 prix الفوقاني 700 و ها 760. هذه 650. زيد هذه 790، 790، 790، 790. شوف la plupart. المهم هذه كاع اللي كانت فوق المليون كاع 700 معاها. كاينه هذه la robe manteau، هذه 750 الف. كاينه هذه 750. ورده كي تكملي تاع 200 هذه شحال؟ 750، 780، 750 dernier prix. كاينه هذه فيها كاع les couleurs، هذيك ال rose، هاهي البيج راهي 790 الف. هاي ال bleu roi فيها كامل الوان. la robe manteau هذايا راهو ب 750 الف، deux pièces راهي ب 750. كاينه هذه 790 الف. زيد 790 الف. كاينه هذه 750. زيد فيستا واحدة deux pièces هذه راهي ب 450 الف، 750 الف. زيد شوف نكملو تاع الولاد اللي هنايا. كاينه هذه تاع السباح راهي هذه كيفاش في 680، 700 وراهي 700 الف. راهي تاع السباح هذه complet راهي ب 700 الف. كاينه الصغيرة تاعها هذه في القرونه اللي راهي ب 680، الصغيرة راهي ب 680 normalement، والكبيرة راهي ب 700 الف. كاين هذا يا السكاي، هذا راهو ب 600. شوف الصغير يبدا من العام وطلع حتى 6 سنين راهو ب 650، 3 pièces bien sûr 650. وعندنا الكبيرة تاعها راهي 750 الف، الكبيرة تاعها راهي ب 750 الف، والصغيرة تاعها راهي ب 700 الف. عندنا هذايا لاكوس راهو ب 750، تباع ب 930 الف، راهو 750 الف. ما كاش حاجة راهي في راس المال. تشوف كاين شي صوالح حاجة شغل اللي بقاو باينين هكذا راهي في راس المال، الاخرين كاع هابطين من تحت راس المال من الاخر. هذا راهو ب 600. عندنا تاع السباح هذه ال double face تباعت 970 الف. هذه في ال glacite double face التالية اللي دخلناها راهي 790. l'ensemble هذا تاع الكوين هذا 3 pièces. شوف باش يبان مليح l'ensemble هذا تاع الكوين. بونطالون تاعو في الباديف تباع ب 1280 الف، راهو 950. من 1280 راهو ب 950 الف. تخلي هذايا 950. مني يا خويا العزيز دراهمو 990 الف جملة، هبط من اسطنبول ب 990 جملة. تسمى رانا نسايو كيف اسلك وخلاص. تاع الولاد شوف كمل. هذيك راهي ب 600، هذه راهي ب 690. تاع السبع هذه قلنا 700، 700 كيف كيف. هذه سكاي فيرساتشي، فيرساتشي ما باش شحال راهي. هادو la plupart منها كيما هذا ارماني، هذايا راه ب 750 الف. كاين منايا ب 650. كاين قمايج هذو وحدهم 100 mille، 100,000. قمايج وحدهم 100,000، كي الكبيرة كي الصغيرة كاع 100,000. هاو ensemble تاع دراري بقى هذو حبيبات لهنايا 100، الاخر 400,000، 400 mille. ليكات 190,000، deux pièces 190. هذا 480 ديري له. Voilà 950. Oui. اه 100,000، 80.